واش راه نقول، الحمد لله كي جات هكذا ولا اكثر. سلامة الراس جات هكذا، بكا ستر ربي وما رحناش كيما نقولوا blessures برك. واش راه دير، الحمد لله بما عطانا ربي. هذا ما كان. نادر زغدود. يا ربي يشافيك ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي سعيد. أنا حمزة قويدر من بلدية شيقارة ولاية ميلا. قدر الله وما شاء فعل، الشيء اللي صرا مكتوب ربي، ولكن ربي يشفي الجرحى إن شاء الله ويرحم الموتى، يصبر ماليهم، ربي يكون معهم إن شاء الله. هذا واش نقولوا. كنا جايزين ماشيين في الطريق عادي جدا، ما نعرف شغل chaque fois نسمعو تقربيع، شغل يجوز في حفرة، يجوز في كاش عفسة. المرة الأخرى شغل تقربيع قاوي، الناس تعيط الله أكبر الله أكبر، شغل لقينا حديد داخل ال car لصقت، ما في شغل منامة خفيف، منامة وجازت، ما بيش كيفاش راح نشرح لك. صفات فطنا شوية، رجل لهيها رجل من بنادم خارج، الله لا اله الا الله محمد رسول الله. كما تشوفش خير، الله كما تشوفش خير. هنا الحمد لله l'ambulance كانت حاضرة في الوقت وقاموا بينا بارك الله فيهم. même هنا في سبيطار تاع منصورة كيف كيف قاموا بينا بارك الله فيهم، والحمد لله هكذا ولا أكثر. ربي يشافي كل واحد وربي يرحم اللي ماتوا إن شاء الله، يصبر أهلهم. هذه هي كتب ربي وش راح دير.